ويا الرب العالي تستحوا، تحشم ترفع drapeau تاع الجزائر في فرنسا يا وجه الكف والبزاق. لعنة الله عليك، لعنة الله عليك يا كبول، يا طحان، يا رخيص. لعنة الله على الدبر اللي خرجت منه، لعنة الله على وجوهكم. رافدين العلامات تاع الجزائر وتجروا في فرنسا. جيش الشعب معاك يا تبون، يا طحان، يا رخيص. الرجال كي رفدت السلاح باش ترفد العلام في بلادك وتفتخر ببلادك وتفتخر بالعيش فيها وتقري ولادك فيها وتعيش في مساجدها وفي طرقاتها وفي شوارعها، ماشي تروح تعيش في شونزيليزي وباري وتعيط تحيا تبون وتحيا شنقريحه وتحيا الجيش. واش داك تما يا رخيص؟ لو كان ماشي تبون والعصابه و les généraux اللي حاكمين البلاد ورافدين الاعلام تبهدلوا فينا. والله نحشم، نحشم لما نشوف الهوايش الزوايل هذوك، ومنهم اللي حتى ما عندوش حتى كوارط، ما عندوش حتى كوارط. يا الرب العالي، لو كان يجي واحد يضربه بسيف في الوجه ما يقدرش حتى يعالج ولا يجيب حقه ولا يشارع ولا، لانه ما عندوش كوارط، ماهوش même pas محسوب بانه مقيم على الاراضي الفرنسيه. رخيص عايش بدون هويه، مطيش في دول العالم بدون هويه. لو كان تموت الجثه تاعك ما يعرفوش وين راها اصلا، بدون هويه، ما يعرفوكش شكون نتايا. لو كان يجي واحد يضربك ب clan d'arrêt والله ما يعرفوش شكون نتايا، والله ما يعرفوك même pas. ميت في ارض ماشي ارضك، بلاد ماشي بلادك، لا اهل لا مالين لا entourage تربيت فيه لا والو. ماشي يقول لك تحيا الجزائر وتحيا الجيش والشعب ومانيش عارف واش. يا رخيص يا طحان، لو كان ماشي الضباط هذو اللي راهم ينهبوا ويمصوا في الجزائر ويسرقوا ويخطفوا ويدخلوا في الحياة المدنية وفي الإدارة وكاتمين جاثمين على صدورنا، لو كان راهي الجزائر يعني.